السلام عليكم حبايبنا، هلا وسهلا فيكم. اليوم ما عندنا سوفي، لكن عندنا شيء جديد راح نقدمه اللي هو طريقة تحضير تجفيف أو تعتيق اللحم أو ستيك، أو ما يسمى بالدراي ايجينج. الطريقة هذه مستخدمة في مطاعم الستيك العالمية. خلوكم معنا وهات الحلقة احنا. زي ما انتم عارفين، مقاطعنا السابقة تكلمنا فيها عن السوفي فقط، تكلمنا فيها عن أساسياته، تكلمنا فيها عن مميزاته، برضو تكلمنا فيه عن سهولة استخدامه، وحارشنا كيف سي بس ما حد عبرنا. إن شاء الله الفيديوهات تكون وضحت الصورة لكل إنسان حاب يتعلم طرق جديدة في الطبخ وينمي من شغفه وينوع من قدراته في المطبخ. تعرفون نحب الحماس والجرأة والابتكار. بس قبل لا ندخل مرحلة الابتكار في طبخنا العربي بالسوفي، لازم نستعرض لكم خطوة يمر فيها ستيك، وهي أحد أهم أركان التجربة الستيكية المثالية. التجربة الستيكية المثالية اللي أنا وأحمد بتمنى عليها. نعتبر الآن ستيك ما يمر في الخطوة هذه ما هو ستيك جبار لنا. الخطوة هي الدراي ايجينج أو تعتيق اللحم. عمركم سألتوا أنفسكم ليش اللحوم في مطاعم الستيك الأمريكية أو التركية مثلا تحصلونها كذا برا معلقة في ثلاجات خارجية؟ ترى هذه مو بس العرض، إنما اللحوم هذه قاعدة تتجفف في الثلاجات هذه بطريقة محكمة. طيب إيش نقصد لما نقول لحم مجفف؟ أبدا ما نقصد الطرق القديمة عندنا في تجفيف اللحم، لما يحطون ملح على اللحم أو يعلقونه تحت الشمس. اللي نقصده هنا هو التعتيق الجاف. اللحمة المجففة هذه لها طعم جدا مميز، طعم كذا معتق، ولها طراوة ما تجي أبدا إلا مع التجفيف. ما أعرف كيف أشرح لكم إلا لازم تجربون هذا الشيء بأنفسكم، لذلك ندعوكم تسوون التجربة هذه في بيوتكم. لاحقا في الفيديو هذا بإذن الله راح نوريكم الطريقة الصحيحة والمدة المناسبة لتجفيف اللحم وتعتيقه. يبدأ تعتيق اللحم من 7 أيام إلى 120 يوم، لكن 35 يوم هي المدة المناسبة لأغلب الناس اللي تحب الدراي ايجينج اللي هو التعتيق. وبرضه أنا والأخ الفاضل أحمد نفضل 35 يوم للتعتيق للحم البقري. أما أنواع اللحوم الأخرى لكل نوع في فترة معينة، وبإذن الله إذا شفنا في لايكات للمقطع هذا راح نستعرضها لكم. إلا الخنزير ما نقدر صراحة، أنا آسف والله. عندي نصيحة لكم، إذا رحتوا مطاعم تقدم دراي ايج ستيك تأكدوا أن مدة التجفيف هي أكثر من 25 يوم. بالنسبة لنا 35 يوم هي المدة المثالية للتجفيف. الكلام هذا مبني على تجارب شخصية كثيرة. ترى يا جماعة طريقة سهلة جدا ورخيصة، وإذا عندك الأدوات المتطلبة بالراحة تقدر تسويها في بيتك، بس تحتاج يعني لحمة زي الناس يعني كويسة. وبكذا تقدر تعيش تجربة ستيك هاوس الراقي في بيتك. كفاية هرج وخلنا نروح على المطبخ. ضيفة الشرف الحلقة هذه هي ريب آي. للتجفيف يفضل انك تحط قطعة لحم جودتها جيدة وكبيرة، كان وقت ما ينتهي التجفيف تقدر تزيل اكثر شيء من الطبقة الخارجية، ولسه يبقى لك قطعة كافية كبيرة للطبخ. اول شيء نتأكد ان لبسنا قفازات، بعدين نغسل اللحم بكيسة، نحاول نغسله كله وناخذ وقتنا في الغسيل. الخطوة اللي بعدها نشف الكيس عشان نتأكد ما في رطوبة في كيس التجفيف مثل ما بتشوفون بعد شوي. هذا هو كيس التجفيف، وهو كيس خاص يسمح للرطوبة أنها تخرج من اللحم، وغير كذا يساعد اللحم في عملية التجفيف نفسها بأنه يفكك بروتينات والدهون الموجودة في اللحم. أكرر يا جماعة، عشان عملية التجفيف تنجح لازم نكون متأكدين من نظافة كل شيء، وطي الكيس بهذا الشكل يساعد في نظافة الكيس من الداخل وبالتالي نظافة اللحم. قص كيس اللحم بهذا الشكل، ولازم نتأكد أننا ما نعرض اللحم للجو الخارجي، فعشان كذا لازم عملية نقل اللحم من كيسها إلى كيس التجفيف تكون سلسة وسريعة. وهنا نستعرض لكم عملية النقل. مثل ما انتم ملاحظين حطينا قصدير من باب النظافة. بعد نقل اللحم داخل كيس التجفيف لازم نمسح موية اللحم، عشان هذا حيساعد كثير في تقليل الرطوبة، وهذا حيساعد كثير في عملية التجفيف. شيء ثاني يساعد في عملية التجفيف أن وضعية اللحم في الكيس تكون في الطرف، بحيث لما يصير الشفط من الكيس نتأكد أن شفطنا أكثر قدر ممكن من الهواء.
وهنا وضحت لنا فائدة ماكينة الشفط. مع اننا نقدر نجف اللحم بدون الكيس، الا ان اللحم جودته ممتازة، فما حبينا ناخذ مخاطرة بدون كيس. الان نحتاج نقفل كيس ماكينة الشفط بشكل جزئي، عشان مثل ما راح تشوفون الحين نترك مسافة عشان نحط قطعة قطنية تيجي مع الكيس. القطعة هذه اسمها فاك ماوس، فائدتها انها تضمن لك شفط اكبر كمية هواء من الكيس. ملاحظة، مهما حاولنا نشفط هواء من الطبيعي انه راح يبقى هواء قليل جدا داخل الكيس، فعشان كذا لا تقلقون. كل الخطوات هذه حق التجفيف تيجي بالتفصيل في بروشور يجي مع كيس وماي دراي. خطوة مهمة، وخصوصا اذا اللحم كان فيه عظم، انك تقفل الكيس مرتين او ما يسمى الدبل سيل. بهذا الشكل الآن زي ما تشوفون. الآن نحط اللحم على رف نافذ أو مشخل مثل ما يقولون، يكون يسمح للهواء إنه يمر من تحت اللحم، وبكذا نضمن إن عملية التجفيف راح تكون متساوية لجميع الأجزاء في اللحم. يمكن شفت الخطوات تقولون جدا صعبة، صدقوني يا جماعة خطوات مرة سهلة. واللحمة هذه راح نطبخها بإذن الله بالسوفي، وراح نشوفكم بإذن الله بعد 35 يوم. لحظة استنوا، مو معنى انه بعد 35 يوم انه ما في مقاطع، بإذن الله كل اسبوع في مقطع. نشوفكم على خير.